قرب يا زوالي قرب، عندي سلعه مليحة ورخيصه. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك تبيع؟ هاك ماك تشوف بعينك خبز يابس. هي شحال راه يدير؟ 50000. 50000 الشكاره، 50000 كيلو. سي محمد كيفاه 50000 كيلو؟ يا ابن عمي راك تشلفط والله، غير راك تقلي على بالك. ايه نهار كي جيت تبيع في الكبش كان رخيص، كنت تبيع فيه انت رخيص، كي جيتك على 50000 كيلو تاع الخبز قلت لي غالي. والله غير موال انتم، غير ربي يهديكم، والله غير ربي يهديكم. خلاص راك جاي تحسب فيا ولا شنو؟ يا ودي ما نشريش، يلاه لا شريت كاع، اضرب راسك على حيط. ها ما نشريش كاع، اش تاكلونا ابن عمي؟ سبحان الله. او استغفر الله استغفر الله استغفر الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. صراحة يدير الكورت شحال؟ 30000. واش قلت كنت عليك واحد 45 حبة ترقني فيه هنا صار عليك. شوف تريق لها 50 وازيدك 3 من عندي. واش قلت؟ هيا قلت والله ما خليها في قلبك كاع. هيا صح دوك نريقلهم خلاص، دوك تريقلهم، دوك نصف نجيب الكاميون ونجي. علاه اجيب الكاميون؟ هذه باش ندير فيهم. دوك نريقلهم لك في sachet واحد. علاه اجيب الكاميون؟ كيف تريقلهم لي في sachet؟ كان نبيع فيهم بالربطه. تقول ليش ما عطيتش ال plaque؟ راني نديرها برا. عبدي ماشي كيما عبدي. لا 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 لا، ما عادش يقدروك يا ليو ميسي، ما عادش يهابوك يا ليو ميسي، ما عادش يخافوك ويخافوا منك يا ميسي.